الغني ونحن الفقراء، وأنت العزيز ونحن الأذلة. أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والحق والدين، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا إلهنا سيدنا خالقنا، أنت القوي ونحن الضعفاء. اللهم اغفر ذنوبنا دقها وجلها أولها وآخرها. اللهم ارزقنا توبة نصوحا، اللهم ارزقنا توبة وجوهنا عنا. اللهم حرم وجوهنا ووجوه آبائنا وأمهاتنا عن النار. يا عزيز يا غفار، اللهم إنا نسألك من خير ما سألك به عبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك اللهم من شر ما استعاذ به عبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم.